بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد طيبين طاهرين. ابو سراية اتصالات عندنا هذا الكشاف، طبعا في الزر هنا تقدر تغير الإضاءة، تقدر تخليها إضاءة مشكلة حق التخييم. طبعا مع هذا الكشاف، هذا الكشاف طبعا جدا قوي. خلينا نشوف إضاءته، ما شاء الله جدا قوي، جدا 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 قوي. طبعا شاحنة تايب سي وهو باور بينك، كل هالمواصفات. طبعا لما تخلص تقدر تعود تلف هذا الكيبل الى داخل الكشاف. سعره فقط 90 ريال. جدا قوي صراحة، ها ما شاء الله. ابو سرايل اتصالات، حياكم وبياكم.